يا خو حاجة danger، واحد ما محلب لها، تقدر تصرالك في هاد les applications تاع اللي يوصلوا العباد، inDrive، Heetch، ياسير، هادو ما كاع. مهم ما نفيزي حتى وحده. انا واحد مساعديني بزاف في حياتي، كي نكون حاصل نحكمهم هم. البارح كملت خدمة 12 تاع الليل، حكمت application، جاني شوفير مبروط، ما هو اللي في التصويره ما كروستو، بصح هو اللي accepta l'application، كيفاش ما على باليش. هاد العفايس على بالنا باللي يصراو، ماشي هذه هي الحكاية اللي حاب نوصلها لكم. رفدني داني في البلاصه، لحقنا البلاصة المظلمة في هذيك الطريق، قال لي يا خو لازم نحطك هنايا، وصارت لي pression، لازم ندور منا ونعاود نولي annuler، ومعليش ما تخلصنيش. ما خلاليش كاع الوقت نخمم، هبط. انا مع اللي هبط جاني توسويس، قال الطوموبيل en face ليا فيها اربع عباد، انا قطعت، انا في sens inverse وهما راهم من هيك جايين ليا. بقدرة ربي سبحانه جاز الطوموبيل تاع les gendarmes حبستهم، مع اللي حبستهم الاخرين هربوا. الحكاية اللي راهي تصرى عندها 15 يوم، صرات في حطاطبه ثاني، السيد الحمد لله سلك، ضربوه وداو له دراهم. يرفدك يديك العباد متفاهم معاهم في بلاصة فلانيه، هو يقول لك يا خو انا نحطك هنايا ن annuler ونعاود نولي، الاخرين يتهلاو فيك، هذاك يدي بايو والاخر يدي بايو. كيما انا البارح كنت رافد معايا دراهم الحانوت، كنت قادر ما نسلكش، بصح الحمد لله سلكت من هالحكايه هذه. بصح وشنو نتايا تقدر تصرا في اختك، تقدر تصرا فيك، في باباك، في خوك. هذا الفيديو لازم عليك ت partager باش اللي صرات له يحكيها واللي ما صراتلوش ولا يرد بالو منها. خوتي راهي تصرا بزاف، وانا البارح والله غير الحمد لله يا ربي، دعوي والديا بالك اللي سلكوني. الله يهدي الجميع والله يسامح الجميع.